بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم في قناة تفسير أحلام والرقية الشرعية. النهاردة هنتكلم مع بعض عن رؤية القحة أو رؤية السعال في المنام. هنتكلم عنه بشكل عام. هنعرف امتى بتكون رؤيته محمودة وامتى بتكون رؤيته غير محمودة. كمان هنعرف معناه لو شاف الرأي انه بيكح فنزل دم او ان هو بيكح كحة شديدة. هنحاول نجمع أكبر قدر من التفسيرات المتعلقة برؤية الكحة أو رؤية السعال. أولا لما يشوف الشخص إنه بيكح بشكل كبير ويشوف إنه وصل لدرجة الاختناق وهو بيكح أو الشرقة، أحيانا للأسف بيدل على هموم أو متاعب أو صعاب هو هيواجهها في حياته بشكل عام. كمان الكحة من الرموز اللي بتدل على شكوى من أمر معين في حياته أو في أمر بيسبب له عدم راحة أو بيسبب له حزن. كمان لما يشوف ان هو خرج، يعني لما يشوف انه كح وخرج خيط او شعر بعد الكحة، فدي من الرؤى اللي احيانا بيدل على خصومة، ويمكن الخصومة شوية هتكون مستمرة، ممكن تكون نزاع، والنزاع ده هيستمر لفترة شوية طويلة. ممكن تكون النزاع ده على مال أو على ميراث أو على منصب. كمان الكحة بالنسبة للشخص التاجر أو الشخص اللي بيمتلك عمل تجاري، أحيانا بيدل على قلقه أو خوفه من فساد تجارته أو ضياع أو خسارته للمال. كمان الكحة ويشوف الشخص انه وصل لدرجة الخنقة، احيانا بيدل على تعرضه للقهر او للظلم او وقوع الرائي مع عدو او خصم ليه، هيكون في خصومة شديدة ما بينهم. لما يشوف الشخص انه يشوف نفسه انه بيختنق وبيموت لا قدر الله بعد الكحة، فأحيانا بيدل على شدة أو على خوفه من تغيير أو تبديل أحواله من الغنى للفقر والعكس. السعال كمان في المنام برضو من الرموز اللي أحيانا بتدل على إن الشخص ممكن يتعرض لظلم أو لقهر أو شكوى من شخص هيكون ليه سلطة أو هيكون ليه شوية جاه. كمان رؤية السعال لحد الشرقة أحيانا للأسف بيدل على حزن أو هم أو يعني فترة فيها حزن ممكن يتعرض ليها الرائي. السعال بالنسبة للشخص المريض من الرموز اللي بتبشره بالشفاء أو بالتعافي أو بالتحسن في صحته. كمان السعال للمرأة بشكل عام أحيانا بيدل على تعرضها لهموم أو لمشاكل هتصيبها في حياتها بشكل عام، سواء في حياتها الشخصية أو في حياتها العملية. لما يشوف الرأي إنه بياخد دواء خاص بالسعال أو خاص بالكحة، فده برضو من الرؤى اللي بتبشر بزوال مصاعب، بزوال هموم، بزوال حزن. احيانا السعال لشخص لما نشوف ان في شخص احنا عارفينه هو اللي بيكح كتير، احيانا بيكون عتاب او رمز للعتاب هيحصل بين الرأي وبين الشخص ده على تصرف يمكن يكون عمله ضايق الرأي. لما يشوف الشخص انه بيكح فبيطلع دم، رؤية الكحة او السعال وخروج دم شوية من الرموز اللي بتكون شوية للأسف سيئة، ممكن تدل على أمر أو مصيبة كبيرة ممكن تحصل للرأي. أحيانا كمان بتدل على ارتكابه معصية أو كبيرة من الكبائر، فعليه إنه يحذر وعليه إنه يتوقف. كمان الكحة بالنسبة للرجل لو كان هو تاجر أو يعني بيمتلك عمل تجاري ويشوف انه بيكح لدرجة انه نزل دم، فدي خسارة مالية هو هيتعرض لها او كساد في التجارة بتاعته.
كمان لما الكحة بالدم لو كانت امرأة متزوجة وكان زوجها هو اللي بيكح لدرجة انه نزل دم، فده للأسف بيدل على أزمة صحية ممكن يتعرض ليها. المرأة الحامل كمان لما تشوف ان هي بتكح وبتنزل دم، فده رمز خطير جدا عليها ان هي تخلي بالها من جنينها. كمان الفتاة العزباء لما تشوف ان هي بتكح لدرجة انها نزلت دم، فده عقوبات وعراقيل ممكن تواجهها بشكل عام، سواء في عملها لو هي لسه اللي هي بتعمل، او لو كانت لسه طالبة او بتدرس، فاحيانا بيدل على صعاب ممكن تواجهها في دراستها. لو كانت مخطوبة وشافت ان هي بتكح لدرجة انها نزلت دم، فبرضه من الرؤى اللي بتدل على مشكلة ممكن تحصل بينها وبين خطيبها، ممكن تؤدي لفرقة ما بينهم او فسخ للخطوبة. اما رؤية السعال الشديد لما يشوف رأي انه بيكح يعني او السعال الشديد، لو كان هو مريض فده شفاء ليه. احيانا برضو السعال الشديد بعد ما يشوف الرأي انه بيتناول الطعام ويشوف انه شرق او انه كح نتيجة تناوله للطعام ده، احيانا بيدل على مشاكل مادية ممكن يتعرض ليها، او على سماع خبر شوية هيكون خبر سيء. كمان السعال الشديد قوي او الكحة الشديدة قوي احيانا بيدل على غدر او خيانة، خيانة شخص ليه الرأي هيسبب له شوية حزن. احيانا برضو الكحة الشديدة احيانا بيدل على قلق او عدم رضا او تقلبات شديدة ممكن تحصل في حياة الرائي. احيانا برضو الكحة الشديدة احيانا بتدل على خلافات ممكن تحصل في نطاق العائلة، ممكن المشاكل دي تسبب تعب نفسي للرائي. كمان الكحة برضو لما يشوف الرأي انه بيكح باستمرار او بيكح كتير او كحة شديدة، لو كان هو مريض ف للأسف بتدل على ان يعني المرض شوية هيتشد. كمان الكحة او السعال لما تشوف انه في حد بيكح في وشك، فأحيانا بيدل على ده رمز للعداوة أو للخصومة مع الشخص ده، يعني الخلافات دي شوية هتستمر. ده كده باختصار أهم التفسيرات اللي متعلقة برؤية السعال أو برؤية الكحة في المنام. بتمنى ان يكون الفيديو عجبكم. لو في اي سؤال او استفسار اكتبولي تحت وانا ان شاء الله هرد عليكم. بشكركم جدا واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. مع السلامة.